السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أقدم لكم في هذا الفيديو مجموعة من الوسائل لكي تقوموا بإيجاد حل لمدخل للمايك للميكروفون وأيضا للصوت. بالنسبة للكمبيوتر هناك بعض الإضافات مثل هذا يتم إدخاله في مدخل الصوت ويستطيع أن يخرج لك مخرجين يمكن أن يتم إدخال فيهما مثلا سماعتين للصوت في الكمبيوتر. أنا أستعمل هذا النوع لسبب بسيط، وهو أن مدخل الصوت في الكمبيوتر يتعطل، فإذا تعطل من شدة الإدخال والإخراج فالثقب لا يصلح للاستعمال. لهذا أستعمل هذا النوع من الأدابتاتور، يقال له بالفرنسية أونتري جاك للصوت. هناك من يقوم باستعمال هذا النوع أيضا من أجل إطالة الخيط، يعني يتم إدخال مدخل الصوت في الثقب الموجود في الكمبيوتر لكي يسمح لنا بربح بعض السنتيمترات أو الأمتار لإطالة المسافة. هناك أيضا هذا النوع له نفس عمل هذا، ولكن مدخل الصوت منحني قليلا. لدي هنا أيضا علبة لنوع من الكارت للصوت، كارت صون، ولكن هذه المرة المدخل ليس مدخل صوت عادي، وإنما هو بالUSB، يعني ليس بأونتري جاك أو سورتي جاك، وإنما بالUSB. ومن USB نحصل على مخرجين يمكن إدخال فيهما الصوت. أونتري جاك، أفتح العلبة. هنا لدي على أعتقد ورقة، علبة بسيطة وفيها الأداة. هاي هذه ثمنها حوالي $5، وهذه $2، 2 أورو، 5 أورو، 50 درهم مغربي، 20 درهم مغربي. ولكن مع الوقت يمكن أن يتقطع الخيط. إذا اشتريتم هذا النوع يجب أن تحذروا، لأن هذه مداخل الصوت هي حساسة جدا، لا تعمل بشكل جيد، يعني من كم شدة الإدخال والإخراج لن تعمل بشكل جيد. إذا استمريت بالإدخال والإخراج سوف تتعطل. سوف أحاول استعمالها ورؤية كيف تعمل. هي تعتبر كارت صوت في حالة ما إذا كارت الصوت الكمبيوتر في الداخل تعطل. فيه مخرج للصوت ومخرج للميكروفون. هناك أنواع أخرى غالية على هذا النوع. بسم الله الرحمن الرحيم. سوف أجرب هذا النوع من USB، مفتاح USB الذي لديه مدخل للصوت ومدخل للميكروفون. هذا في حالة ما إذا كان مدخل الصوت في الجهاز لا يعمل، يمكن تعوض ذلك بهذا. أنا لدي هنا مكان وضع الماوس، تابي دو لا سوري، ماوس. هذا المكان فيه نوع من الأب، يعني متعدد USB. سوف أجربه هنا. لقد تعرف عليه الكمبيوتر، تعرف عليه الجهاز، وأنا جربته عدة مرات وهو يعمل جيدا، ولكنه نوعا ما هش، يعني يجب التعامل معه بنوع من الحذر. ويمكن إذن أن نلصق. أنا لدي مثلا هذه السماعة، سوف أقوم بإلصاق
الصوت والميكروفون، والجهاز تعرف عليهما. إذا تحدثت بالميكروفون، إذا استعملت الميكروفون والسماعة فإني سوف أسمع جيدا، وهذا لا يؤثر في كارت الصوت داخل الجهاز، ولا يحتاج إلى درايفر أو قرص، ولكن كثرة إدخال وإخراج مدخل الصوت يجعل هذان الثقبان لا يعملان بشكل جيد، مدخل الصوت والميكروفون، وهو لا يحتاج إلى بطارية، وهو فقط للاحتياط. أنا أحافظ به كاحتياط فقط. شكرا والسلام عليكم.